السلام عليكم حبيباتي مشتركاتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بالف خير وعافيه. صلوا على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. واخيرا خدمت هذا اللوغو تاعي كما راكم تشوفوا. خدمت هذا ال turban وخدمت هذو les étiquettes اللي حنلصقهم في l'emballage من الفوق. هذه هي، شوفوا هذه طلبية تاع زبونتي كما راكم تشوفوا. هذا survêt خرجت لها ما شاء الله تحفة. هذا المقاس يلبس 3 4 سنوات. حبيت درت لها ticket هذاك في الرقبة، وهذه ال ticket اللي راكم تشوفوا اللاصقه هذه نديروها في الغلاف كي نديرو في l'emballage من الفوق كما راكم تشوفوا هكذا. راني درتو لها من الفوق باش نبعث لها الطلبيه تاعها. وكاين موديل واحد اخر كذلك ثاني طلبية ثاني هذه. هذا الموديل تقدر تلبسو يعني طفله وطفل عادي، de la couleur ال beige مع ال vert كما راكم تشوفوا. هاد ال ticket هنايا ركبتو في الرقبة تاع اللوغو تاعي. هذه هي الطلبيه تاعي كذلك، ثاني نديرها لها في l'emballage وندير لها ال ticket من الفوق. شوفوا هنايا خدمتها بالجيب في السروال، كي ندير الجيب في السروال ما نديرش في ال sweat الفوقاني هذا. كي ندير ما نديرش، ندير في الجيب في ال sweat من الفوق، السروال ما نديرش فيه، يعني نعكس. المهم يكون في la tenue هذه يكون فيها جياب. هنا نديرها في l'emballage كذلك كما درت في هذيك ال rose بال blanc، ندير في هذه ال vert بال beige ولا بالكريم. هذه هي. نروحوا لموضوعنا اللي قلت لكم كما شفتوه في العنوان، يعني الشركات النصابة اللي راهم يتعاملوا بزاف معاهم القنوات باش يدخلوا دراهم على ظهوركم. يعني دايما نشوفهم بيبليين بلي حتصوروا دراهم خدمي من الدار بلا تعب بلا غير من portable، ما كاش منها حاجة كي من هكذا. راكم حين تشرو les produits، تشرو les produits، وهذوك les produits يعني ممكن يتباعوا لكم، ممكن ما يتباع لكمش، لان حنشروهم يعني غصبا. حنا نتوما ما كوش حابين هذوك les produits، نتوما راكم حابين الدراهم تدخلوا وتخدموا. ما كاش منها، لانه راكي حتكوني ضحية من الضحايا اللي من قبلك ولا من بعدك. الرابح اكبر اللي حيربح دراهم صح كما يقولوا هما الانسان الكبير، اصحاب القنوات يعني les admins تاعهم اللي داخلين موراهم، لان هما حين يطلعوا ويكسبوا دراهم من ظهوركم. اما نتوما راكم يعني ما كمش قادرين تبيعوا ذوك les produits، حتى ولو بعتوا تبيعوا حاجة ولا زوج، والاخرين يقعدوا لكم، تبقاو دائما تشروا يعني ما يتباعوا لكمش. surtout les produits تاع المكملات الغذائية اللي انا دخلت فيهم وخسرت دراهم. Les produits بزاف، كاين les cosmétiques، كاين les بزاف صوالح مش حين يتباعوا لكم، الثمن تاعهم يكون غالي غالي بزاف، وما كاش اللي يقدر يشروهم، يبقاو لكم عندكم في الدار، ويعني تدخلوا في واحد الدوامة يعني ما عندهاش. تبقاو تدوروا في la famille، تدوروا في يعني تحوسوا تبيعوا هذوك les produits ما يتباعوا لكمش. يعني هذو شركات نصابة وتبيع les produits تاعها بطريقة الخداع والمكر وبيع الأوهام والأحلام، ما كاش منها. المهم دايما نقول لكم عسوا رواحكم من هذو، مهما كانت قناة، مهما كان عندها يعني les abonnés، راح تهدم نفسها بنفسها، لأنها حتروح المصداقية تاعها وتروح يعني السمعة تاعها تدخل في هذو الشركات. ما على باليش انا كيف راهم يخموا ويحاولوا يدخلوا في هذو الشركات على جال الطمع وعلى جال الدراهم وعلى جال الربح السريع على ظهور المساكين، الناس القلاليل والناس اللي يعني حني يبيعوا ذهبهم ولا يبيعوا يعني يسلفوا باش يدخلوا في هذه الشركة طمعا انهم حين يربحوا ويرجعوا لك الدراهم. ما كاش منها، ما يقدروش يرجعوهم. المهم مهما كان ال produit اللي يعني يروجوا له ما تشروش، لانه هذاك المنتوج كان يكون يعني يصلح وكان يتباع في المحلات عادي، ولا يتباع في ال pharm يعني في الصيدليات عادي. المهم هما يديروكم. يعني باش يبيعوا منتوجاتهم فقط، والربح ما كاش منه. هذه هي. اللي حبيتو تربحوا اخدموا بذراعكم، اخدموا اي منتوج. مثلا راكي في مجال الطبخ، خدمي الطبخ او بيعي، اسعي ربي يعينك. كيف الخياطة خدمي، راكي يعني في اكسسوارات خدمي اي حاجة خدميها وسوقي لها وبيعي منتوجك الحقيقي اللي انت راكي حتبيعيه وانت راح تكسبي منه. دخلنا في هذو الشركات وشفنا كيفاش يخدموا، باش نهضروا غير هكذاك وخلاص. رانا دخلنا وخسرنا دراهم وما ربحنا والو، ورجعنا غير خدمة ذراعنا اللي نتعبوا عليها ونعرقوا عليها، وربي يبارك لنا فيها ان شاء الله حتى ولو كانت قليله. المهم حلاليه انه راكي كي تدخلي في هذه الشركة الوهمية والشركات هذو الهرميه الوهمية هذه، راكي رايحة يعني حتخسري بزاف ناس، وهذوك الناس رايحين يعني يدعوا عليك. وحتى ولو ربحتي الدراهم راح يكونوا هذوك الدراهم احرام اصلا، لانه انت راك حتربحي وحده اخرى موراك راهي تبكي وراهي تدعي عليك. هذه هي. كاين وحده كانت معايا في شركة المكملات الغذائية، دخلت فيها بمسميات الصحة وما على باليش، هي أصلا وهم في وهم، ما كاش منها. دخلنا لها بسبب هذه، يعني راكم حين تربحوا صحتكم وكذا ال produit وكامل. دخلنا لها، كان وحدة كانت معايا دخلت بقيمة 10 ملايين هي و10 ملايين خوها، دخلت خوها معاها، حصلت ودخلت في كآبة، دخلت في أزمة نفسية حادة، يعني ولات قالت لك ولادي مش قادرة نقوم بهم، لأني مرضت بزاف بزاف من هذه يعني النصب والاحتيال. هذه هي. ما تأمنوش هذوك أصحاب القنوات اللي راهم يروجوا لهذو السلع ولهذو يعني الشركات. هذه هي. حبيت نقول لكم كاين اللي سرقت الناس وهربت للخارج، يعني راهم يقاضوا فيها، يعني يقولها جيب لنا دراهمنا، هربت بها بولادها وهربوا للخارج. كاين اللي راهي يعني دايرة روحها للتهلكه، انهم هيش صح الحاجة مش صح، ويحاربوا في ربي بهذه الخدمة اللي هما حين يربحوا والناس موراهم يبكوا. هذه يا حبيباتي، ماذا بكم طلعوا لي هذا الفيديو، surtout في الفيسبوك. بزاف ناس راهم غالطين في هذو الشركات ولا في هذو اصحاب القنوات ومأمنينهم. ماذا بكم تبارطاجوا لي الفيديو ال maximum، وتنساوليش ال j'aime، واللي مش مشتركة تشترك باش يجيكم غير الافضل والاحسن ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.